أول شيء بدنا نبلش مع صبي كتير بنحبه، مهضوم كتير وذكي كتير وشاطر كتير، جو إدغار معماري. Happy birthday، عقبال المية يا رب، الله يخلي لك بيك وامك صديقتنا وحبيبتنا وزميلتنا ريتا جميل. بدنا نقول لك happy birthday، عقبال كل سنة يا رب، يخلي لك اياه يا ريتا. جو بنحبك كتير، شاب مهضوم كتير يلي بتعرف عليه وذكي كتير، الله يحمي لكم اياه يا رب ويعطيه ايام حلوة. من كل الاسرة بعيدوك يا ريتا، كلهم بعيدوك، بعيدوا ابنك. كمان صديقتنا الغالية سوزي الحاج، happy birthday يا سوزي، دائما تضلك هيك بنشاطك وضحكتك ومحبتك لكل الناس يلي ما بتنسي حدا ابدا. بدنا نقول لك happy birthday، عقبال المية، خلي لك عائلتك يا سوزي. Happy birthday ايضا لكاتيا زياده، ربيع داغر، ساندرا هندي، وباسكال انطون. الا ابو جوده والي حايك كمان بنقول لكم happy birthday. وجورج الزغبي بده يعيد زوجته امال بعيد زواجهم 30، وبيقول لها خلي لي اياكي يا رب وعقبال المية. نحن كمان بنعيدكم بدورنا. بعد عندك حدا؟ عم جرب، بتعرف بيتاخر فيسبوك ليخبرني اعياد مين. Okay. اذا نسينا حدا بنعيده بكره. نقول ما هيك happy birthday للجميع، وان شاء الله هيك هيدا النهار بس طفوا شمعة تكونوا عم تضووا شمعة امل جديدة بحياتكم. يعني بنتمنى على الكل. هلا رح اقول المعايدات بس بدوا لنا اياهم قبل. كمان خلينا نرجع نسمع ال birthday اذا بتريدي، كمان انجيلا، لانه في حدا بعت لنا كمان معايدات، وبتعرفوا انه المعايدات ما بتخلق بذات النهار من قبل. باسكال وشربل جدعون عيد زواجهم السادس، happy birthday كمان. اكيد anniversary. نعم. السادس، برافو، منيح، يلا عقبال المية.